وما أحسن من قال من أهل العلم: ليس الخائف من بكى وعصر عينيه، إنما الخائف من ترك ما يعذب عليه. هذا هو الخوف. الخوف الصادق هو الذي يحمل على أداء ما يحب الله وينفر مما يبغض الله. إن كان خوفك من الله سبحانه وتعالى صادقا، إذن عليك أن تجتهد في البعد عما يوقع بك ما تخاف. هذا الخوف الصادق المعقول. وتجد في النصوص أن هناك ارتباطا وثيقا بين الخوف والعمل. تجد الله سبحانه وتعالى يثني على ملائكته بقوله: يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. ثمة ارتباط بين الأمرين. والله جل وعلا يثني على أهل الإيمان: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ماذا؟ ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. إذن تجد أن هناك ماذا؟ ارتباطا بين الخوف من الله جل وعلا والاجتهاد في طاعته.